السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبيباتي. معكم كويزين بور دو بيتون. ان شاء الله اليوم جيتكم بواحد الوصفة كاطو ديال تيراميسو. الاخوات اللي في طاليان راهم غادي يعرفوها، معروفة بالطليان. ان شاء الله غادي بالطريقة ديال بنتي، هي اللي غادي تصايبها لكم. Salam alaikum les filles. Alors aujourd'hui on va faire un tiramisu à ma façon. Avec d'abord les boudoirs, 3 œufs. On a séparé les jaunes. Ici il y a les blancs. Ensuite le café, le chocolat. Nous on prend 2 paquets de 250 grammes de mascarpone, du sel. Ça sera pour faire monter les œufs. Et ça c'est pour les instruments pour après. ان شاء الله على بركه الله. عندي معكم بودوه، عندي هنا واحد 2 باكي ديال 400 غرام، وحيدت منها باكيه قد هكا. المهم انا دائما تنقول لكم اخواتي المقادير تيبقاو على حسب افراد العائله. عندي هنايا كما تشوفوا 3 البيضات، الاصفر معزول بوحدو والابيض بوحدو، ان شاء الله غادي نطلعوا لكم بوحدو. وعندي هنايا ماسكاربونه، كل باكيه فيها اخواتي 250 غرام، يعني 250 غرام في الباكيه، وواحد شويه ديال الملحه. وعندي الشوكولا بودر ان شاء الله هذه للتزيين. وعندي هنا القهوه، ديجا القهوه راها طيبتها كما راكم تشوفوا. وان شاء الله غادي نبداو الطريقه. Alors les filles, pour commencer d'abord, faudra monter les blancs en neige. Je mets une pincée de sel pour aider pour que ça monte plus vite. فوالا كما راكم تشوفوا اخواتي، هي دايره ابيض ديال البيض ودارت فيه واحد شويه ديال الملحه كما قلت لكم. غادي يطلعوا بحال الشكل ديال الثلج ان شاء الله على بركه الله. يلا بداي بنتي. هي نورمالمون عندي ديال الضو، ولكن هي ما كتبغي دائما تطلعوا بيديها، عندها واحد الطريقه سبيسيال كما راكم تشوفوا. Fouetter quelques minutes, normalement il est en blanc neige, vous voyez. فوالا كما راكم تشوفوا راه ضربته مزيان، كما رجع كما نقولوا بحال الثلج بيض. ها هو كما تتكي هكايا. فوالا دابا غادي ندوزو للمرحله الثانيه ان شاء الله. J'ai oublié de préciser qu'en fait il fallait rajouter du sucre après avec les jaunes d'œufs. كما راكم تشوفوا حبيباتي راه نسيت لكم السكر. المهم السكر ها هو باش غادي يطلع الصفر ديال البيض، والسكر غادي تبقى تخوي بشويه بشويه باش يطلع على داك الصفر. المهم انا عبره كاس ديال العنبه وغادي نقول لكم شحال دارت منه ان شاء الله. Pour le sucre, j'ai pas mis tout le verre. Ça nous donne une pâte comme ça à peu près. Ensuite, j'ai enlevé le blanc d'œuf, je l'ai mis dans saladier. Voilà, dans un petit saladier. Ensuite, ça, c'est la mascarpone, c'est les 2 paquets. درت هنايا البيض كما راكم تشوفوا اخواتي. هذاك الصفر كما قلت لكم الكاس ديال العنبه ها اللي بقى منه، ما درتوش كله. وكما قلت لكم هنايا الابيض ديال البيض ها هو اللي عزلته هنا. ودابا هنا درت واحد السالادي، درت هذاك مسكربون. دابا ان شاء الله غادي توريكم الطريقه كيفاش غادي يتخلط. Ensuite, je verse les jaunes d'œufs avec le sucre. فوالا دابا درت الصفر ديال البيض اللي درت فيه السكر، غادي تخلطوا مع مسكربون. Voilà, on va se mélanger bien, bien, bien. On peut bien mélanger. Voilà, jusqu'à ce que... faut bien mélanger jusqu'à ce qu'on ait une crème bien onctueuse comme ça. Ensuite, pour les blancs d'œufs, on met en fait petit à petit. Il faut mélanger en fait tout doucement. Voilà, كما راكم تشوفوا دابا هذاك الصفر ديال البيض كله خلطاتو. دابا بقى غير الابيض راكم عارفين خاص بشويه بشويه باش ما يتهرش. فوالا ما تخلطوش بزاف، تو دوسمو وحده وحده عليكم كما نقولوا. كما راكم تشوفوا كيفاش تخلط. فوالا ما تيبغيش باش ما يتهرش. Voilà pour la prochaine étape. En fait, on va prendre les boudoirs, on les trempe dans le café.
que ça soit bien imbibé de café. Voilà, comme ça c'est parfait. Que ça soit bien imbibé de café. فوالا كما راكم تشوفوا راني وجدت هنا واحد الصينيه اللي تندخلوا للفران. هي راك عارفه ما غاديش تدخل للفران. انا غلفته هنايا نورمالمون تندير في ديال الدجاج الصراحه، ولكن مع كما قلت لكم اخواتي راني تنديميناجي، جمعت كلشي لمعن. هذه ديال الحديد انا غلفتها بفيلم اليمونتير. كما راكم تشوفوا ها هي بدات تدير الطاب الاول بالاول. كما قلت لكم خاصها تكون فازقه مزيان هكا بالقهوه. ميم تهرس لكم البنات ماشي مشكل، راه حتى تصلح بوحدها. فوالا وغادي نوريكم الطريقه الثانيه ان شاء الله. Une fois les boudoirs imbibés de café, on va mettre notre crème, celle qu'on a mélangée tout à l'heure avec la mascarpone et les œufs. فوالا كما وراتكم حبيباتي لي بودوا راهم سقاتهم بهذيك القهوه اللي وريتكم. المهم عمرت هاد الجهه الاولى، غادي ندير الطاج الاول والطاج الثاني، وهي تدير فيهم هذيك الكريمه اللي طلعت بالماسكاربونه والبيض الابيض والصفر وكل شيء السكر. وان شاء الله ها هي الطاب الثانيه، ومن بعد غادي توريكم شنو غادي دير. ما غاديش نهضر تتكمل لكم. Voilà pour le premier étage, on a mis la mascarpone et maintenant on met le chocolat en poudre. فوالا كما وراتكم ها هي دارت الطاج الاول كملاتو بهذاك ماسكاربون ودارت فيه الشوكولا، وغادي تعاود ثاني الطاج الثاني نفس الطريقه كما دارت في الاول غادي دير في الثاني ان شاء الله. Voilà la dernière étape. Alors on a terminé. Maintenant il faudra mettre ça au frais pendant à peu près 2 heures. فوالا كما راكم تشوفوا حبيباتي دابا راه كما قلت لكم هي كملتها. دابا ان شاء الله غادي ندخلوا للثلاجه واحد ساعتين، ومن بعد غادي نتلاقاو ونوريكم كيف دايره من الداخل ان شاء الله. حبيباتي كما راكم تشوفوا هي التيراميسو كما قلت لكم خلينا واحد ساعتين في الثلاجه. ها هي راني خرجتها من الثلاجه. دابا ان شاء الله غادي نقطعها ونوريكم الداخل ديالها كي داير ان شاء الله. حبيباتي كما راكم تشوفوا ها هي التيراميسو راني قطعتها لكم باش تشوفوها من الداخل. ها هي راها مسقيه مزيان. هذه هي التيراميسو اللي دارت لكم بنتي. نتمنى ان شاء الله تجربوها، وكما العاده ما تبخلوش علينا حبيباتي باللي لايك وبارطاجيو مع الحباب. والمره الجايه ان شاء الله. السلام عليكم.